بينما يشق أسطول الصمود طريقه في عرض البحر، لم ينكشف بعد أمر المتخفين الثلاثة الذين تحركهم العمالة، حب الشهرة والتقاط الصور، لا روح التضامن ولا نوايا كسر الحصار عن غزة. اي خويا فوتوغراف، واو واو، راه شي تصويرات هنا، الله يحفظك. صافي شادني، نحن قادمون يا غزة، سنخلص الحلبة من كل الشرور. صافي راه مشاو الصحافه، غتهدينا خي وي حمار. اخي المناضل، باقي عندك شي قنه جوعه؟ ريسوني، ياك انت اصلا كاين في تونس وشي تضرب غير شي تصويرات وتمشي تحارك، علاش باغي ترزينا حنا في هاد stock اللي عندنا؟ كون طلبتي ديك السيد يصيفطو لك برانت باش يجندنا شي جوج قريعات، كون راك دابا ناشط مع راسك. وسبحان الله، داكشي اللي طلبت ليه النيت، وانت شنو طلبتي ليه خي وي حمار؟ طلبت ليه شي زيارة لايران، نمشي نزور سيدي الخامنئي ونحب ليه لرجليه. وانت الريسوني شنو طلبتي؟ قلت ليه بغيت فحال داكشي اللي دخلت عليه الحبس، قال لي راه موجودين عندنا في الجزائر، اختاروا تعزل اشكال والوان. الوان، صافي. المهم راه سوقرات، يلا نديرو شي demi-tour. وغزة؟ ولغزه الشعارات ولنا الدينارات.